السلام عليكم، مرحبا بكم مرة أخرى في قناة الانجينيري إلكتريك. الآن سنقدم لكم إن شاء الله الجزء الثالث من درس لو موتور كورون كونتينيو، وهذه المرة سيكون على لو بيلان دي بويسانس et le rendement. تابعونا. Arrivons maintenant au bilan des puissances et rendement. المرجو الانتباه والانتباه جيدا، فهذه من الفقرات المهمة، إذا لم أقل أنها هي الأهم. ليس المهم فقط يعني حفظ العلاقات، بل تعلم كيفية رسم لو بيلون، والأهم كيفية التعامل معه، لأنه في الكثير من الأحيان سنحتاجه أكيد. إذن بالنسبة للموتور أكورون كونتينيو، فإن الطاقة التي تدخل إليه هي طاقة كهربائية، والتي يمنحها لو سيركوي دندوي، وأيضا لو سيركوي ديكسيتاسيون أو لو سيركوي اندكتور. إذن الطاقة الممنوحة من طرف لو سيركوي دندوي تساوي U فوا I، وأيضا الطاقة التي يمنحها الاندكتور تساوي أيضا U فوا I، ومن أجل أن نفرق بينهما نضع هنا إكسيتاسيون نسبة إلى لو سيركوي ديكسيتاسيون، ومجموع هاتين الطاقتين تسمى la puissance absorbée، donc la puissance absorbée par le moteur. فبطبيعة الحال هناك أيضا عناصر تضيع فيهم الطاقة. أول هذه العناصر هي la résistance دندوي، إذن وقيمتها هي R مضروبة في I أو كاري، التوتر في التيار، إذن R I أو كاري، R I أو كاري وتسمى بيرت جول روتوريك، لأن الاندوي هو لو روتور. وأيضا هناك يعني طاقة تضيع في لا ريزيستانس داندكتور، وقيمتها R I excitation au carré. وبما أن هنا R وحدها التي توجد، فإن أيضا طاقة تساوي U كاري على R، وتساوي أيضا U excitation مضروبة في I excitation. إذن وتسمى بطبيعة الحال بيرت جول ستاتوريك، بما أن الاندكتور هو لو ستاتور. إذا قمنا بطرح بيرت جول روتوريك وبيرت جول ستاتوريك من لا بويسانس absorbée، إذن لا بويسانس absorbée هنا يعني بيرت جول روتوريك، هنا بيرت جول ستاتوريك، إذن بويسانس absorbée ناقص بيرت جول روتوريك ناقص بيرت جول ستاتوريك. نلاحظ أن هذا سيذهب مع هذا التعبير، ولن يبقى إلا U مضروبة في I ناقص R I أو كاري. إذا نعمل ب I، إذا عملنا ب I ستبقى I عامل U ناقص R فوا I، و U ناقص R فوا I رأيناها هي ما هي إلا E، وبالتالي ف E فوا I هي التي ستبقى، إذن E فوا I، و E فوا I تسمى la puissance électromagnétique، و le couple associé يسمى le couple électromagnétique، ويساوي بطبيعة الحال la puissance électromagnétique مقسومة على la vitesse de rotation. إذن هنا حان دور les pertes mécaniques. les pertes mécaniques ناتجة أساسا عن الاحتكاكات. تبدأ بالاحتكاك الذي رأيناه، وهو الاحتكاك بين le collecteur et les balais. وهناك أيضا ما يسمى بلي بيرت فير، هذا مرتبط بالسيركوي فيرومagnétique، وأبرزها ما يسمى بالهستيريزيس ولو كورون دو فوكو. يتم جمعهم ونسميهم دي بيرت كوليكتيف. حسنا، إذا قمنا ب يعني طرح لي بيرت كوليكتيف من لا بويسانس إلكترومagnétique، فإنه لن يتبقى إلا بويسانس utile، وتساوي لا بويسانس absorbée ناقص les pertes joule rotorique, perte joule statorique et le perte collectif. Le couple associé هو puissance utile مقسومة على أوميغا، وبالتالي هنا
يكون لدينا دوران في l'arbre moteur. إذن كريزومي la puissance absorbée تساوي la puissance de l'induit plus la puissance de l'inducteur ou de circuit d'excitation. Les pertes joules ou les pertes par effet joule. هناك perte joule rotorique وperte joule statorique. وتساوي أيضا perte joule rotorique زائد perte joule statorique مع يعني كما قلنا RI excitation au carré تساوي أيضا U excitation fois I excitation. La puissance électromagnétique تساوي E fois I. Le couple électromagnétique يساوي la puissance électromagnétique يعني تساوي E fois I مقسومة على بطبيعة الحال أوميغا. إذن E fois I مقسومة على أوميغا. ورأينا بأن E ما هي إلا K fois أوميغا. donc E هي K fois أوميغا. هنا I وهنا أوميغا. سنختزل بأوميغا ولن يبقى إلا KI. إذن هذه من العلاقات أيضا المهمة. كوبل إلكترومغناطيسي يساوي K fois I. هناك أيضا بعض ما يقال على هذه العلاقة، لكن كما قلت سنخصص إن شاء الله فقرة أخيرة ستضم جميع يعني الملاحظات وجميع التقنيات. بالنسبة للبيرت كوليكتيف فإنها كل ما لدينا الآن هي تساوي بيرت ميكانيك اي بيرت فير. بالنسبة للكوبل دي بيرت أيضا لم يتم إدراجه هنا، فهو طبيعة الحال لي بيرت كوليكتيف مقسوم على فيتيس دو روتاسيون. بالنسبة لا بويسانس اوتيل تساوي لا بويسانس ابسوربي ناقص لا سوم دي بيرت. لو كوبل اوتيل يساوي إذن لا بويسانس اوتيل على أوميغا. وأخيرا لو روندمون. Le rendement هو la puissance sortante sur la puissance entrante. إذن تساوي لقد رأينا بأن PU تساوي يعني la puissance absorbée ناقص la somme des pertes على P، وأيضا تساوي PU على PU زائد la somme des pertes، لأن la puissance utile plus la somme des pertes ما هي إلا la puissance absorbée. وصلنا إلى ختام هذا الجزء. نتمنى أن نكون قد توفقنا في الشرح وكنا عند حسن الظن. إذا كان كذلك فلا تنسوا الاشتراك معنا في قناتنا والإعجاب أيضا بصفحتنا على الفيسبوك، ودعمنا بلايك لما لا، وأيضا تعليق إذا أردتم. شكرا لكم، نلتقي في جزء آخر إن شاء الله. إلى اللقاء.